Allô oui زهرة، تفضلي عندي المكتب، راني محتاجك. نعم، ناديتني مسيو رياض؟ زهرة، كيما على بالك انا دايرك اخت عندي. على بالي، على بالي. وعزيزة عليا بزاف انتيا، والزوج تاعك انا دخلته يخدم غير في وجهك، ولكن راه يدور دورات. تبعته ولقيته يخون فيك زهرة مع المقتصدة تاع الشركة. راح نناديهم الان الاثنين باش تكوني شاهدة. زهرة، دخلوا. السلام عليكم، oui، غير خير. كما راك تشوفي، الزوج تاعك رابح والمقتصدة فايزة كانوا يغادروا بك، وانا فقت لهم طبعا لانه انا بطل القصة. حبست شو دقيقه. ما تدخليش في صدمة، صبري، راح نكتب لك الرانج روفر في اسمك. لا لا، بين نفهم شو ولا هذا، كيف انت تلعبهم كاع، تلعب رابح، تلعب الزوج تاعها، الزوج تاعي اللي يخون معاها. لا. اللي والله ما تدي الرانج روفر، انا كتبت السيناريو، تيجي دخلك. ياه. يا ودي سكتي، هذا صاري لها كيما اللي دخلوه يلعب match parce que ال ballon تاعه. يا السينما، ما تقعدوش تعاودوا في اسمه في الادوار، ديروا ديرهم كاع وصاي، هاو شو ولا. يا لا والله ما كون فيلمينها كاع، دي تليفوني. هيا ها شتي la projet لا جد عليكم.